عليكم. اسمع مزيان هذا الكلام هذا وقول لي واش متفق معايا ولا ما متفقش. مثلا بغيتي دير واحد المشروع ولا تبدا واحد الخدمة، ولكن باش تبدا خاصك انت راك ما عارفش، خاصك تمشي تسول الناس اللي عارفين شوية في المجال. كنتي خارج تلاقيتي مع واحد السيد كتعرفو ولا نقولوا ما كتعرفوش، فسولتيه، فهداك السيد اللي انت سولتيه فهو ما عارفش داك ال domaine، داك المجال ما عندوش علم عليه، ولكن هو قال لك هي كنسمع، حيت سولتيه قال لك لا اودي راه كنسمع داكشي راه ما خدامش عندك، هاي تخربيق ما ننصحكش. واش غتدي على الكلام ديالو او لا انك غادي تمشي تسول اهل الاختصاص، غادي تسول الناس اللي عندهم تجربه والناس اللي خدامين في داك المجال، فشكون هو الصواب وشكون هو الصحيح؟ واش اتفق مع السيد اللي ما عندوش تجربه ونصحك انه قال لك ما تخدمش في داك المجال ولا ما ديرش داك المشروع، او لا غادي تمشي تسول الناس اخرين اللي عندهم تجربه في المجال اللي يعطيوك معلومات اكثر؟ بغيت نشوف التعليقات ديالكم، خليونا التعليقات نشوف واش متفقين معايا ولا لا. لان مجموعة ديال الاشخاص كيبداو شي مشروع ولا بغاو يبداو شي خدمة وكيجيو ناس كيفشلوهم ما عارفينش بالمجال وتيخليوه واقف. فنشوفوا التعليقات ديالكم واش متفقين معايا ولا لا باش تعمل الفائدة للجميع. تبارك الله عليكم، السلام عليكم.